السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الناس الكل، نرجع لكم اليوم في فيديو جديد. معكم نادر من تريبليكس، واليوم خويا نرجع لكم في فكرة جديدة رمضانية، جو تدليك وضحك. ومعانا في كل حلقة باش يكون فما زوز من الناس يلعبوا contre بعض. اول حاجة ساعه، ان شاء الله رمضانكم مبروك وكل عام وانتم حيين بخير، ان شاء الله يا ربي يحييكم الفيلم وافطارا شهيا. خويا مادام apparemment مازلت في مازال توا الماكلة قاعدة تمشي ومازال الشيء قاعد يتحرك وكذا، donc l'énergie full والدنيا كلها مريقله. به شوفوا، سهلة ياسر. معانا اليوم زوز ضيوف، اللعبة سهلة برشا، اللعبة اسمها فوازير تريبليكس. مش ما نعمل من بكري وانا نلوج نسميها مشكي وجاوب ولا نسميها سين جيم، مانيش عارف شنو باش نسميها بالضبط. l'essentiel ركحت في راسي كلمة فوازير. هي الفكرة كل مستوحاة من فيديوهات نتاع واحد اسمه ابو عمر سعودي، فهمتني؟ الفكرة عجبتني، قلت علاش ما نعملوش النسخة التونسية منها، فهمت؟ وانطلقنا فيها، فهمت؟ هذه اول حلقة باش تكون في الحلقه، فهمتني؟ في برنامج فوازير تريبليكس. سهل، الفكرة سهلة على الاخر، ما فيها حتى شيء. شنو اللي باش يصير؟ باش نلعبوا زوز contre بعضهم، ثلاثة فقرات. الفقرة الأولانية هي الأسئلة، أسئلة في الثقافة العامة، الفقرة الثانية اسمها طلعة، والفقرة الثالثة باش يقول لك guess the word، طلع الكلمة من الصورة. سهلة، ما فيها حتى شيء، والله العظيم سهلة، ما فيها حتى شيء. حسيت نبداو وتو تشوفوا بعد في وسط الحلقة كيفاش تمشي الأمور، وإن شاء الله تستمتعوا. وإذا كان عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل like، ما تنساش تعمل subscribe. أنا نعرف فما برشا عباد راهي تتفرج في الفيديو، فهمني، وعاملة جو، أما ناس يا خويا ينساو باش ينزلوا على الفلسفة. باهي، واش خليك خويا 3 ثواني، اهبط اللوطة، فهمني، ينزل عليك ال bouton وارجع. هاني ها كمل، ça y est، هكا هاي نبدا، oui let's go. اربح ثلاثة. خليها على الله، خليها على الله، خليها على الله. ما تعرفش عليه، بالك بعد في الاخر خويا يظهر لي انا باش نربح حاجه. ما تعرفش علي يا خويا، تعرفش علي، ينجم السوري اللي انت تلوج عليها رافان نربحها لك. نعرفوش، فهمني؟ l'essentiel به سهلة ياسر، ثلاثة حاجات، فما ثلاثة فقرات في الحلقة تاع اليوم. الفقرة الاولانية اسئلة عامه، فيهم اسئلة تاع نجم تكون سؤال نتاع جغرافيا، نجم يكون سؤال في الدين، نجم يكونوا اسئلة نتاع من هو، فهمني؟ تعرفش عليه، تخزروا بعضك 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 هذاك هذاك، ومازال مازال. لا نغزر لزكا هو يغزر. الفقرة الثانية خويا فما طلعات، فهمني؟ طلعات، انا اعطيك الطلعة وانت حاول كيفاش تعطيني الحل نتاع الطلعة، فهمت؟ والحل واخر حاجة باش نبعث لكم تصويره كل واحد، فهمني؟ اعطيوني الكلمة من التصويره. سهله، شوف التصويره، حاول انك تقرا، d'accord؟ حاول انك تقرا شنو مكتوب في التصويره. مريقلين؟ مريقلين؟ نحي الكاس. اصلا ياسر يا كازي. حاضرين؟ حاضرين. باش نبداو باسئله خفافي، فهمني؟ ثلاثة سؤالات ماهمش صعاب، تك تك، من بعد سؤال عادي، من بعد سؤال صعيب، خمسة اسئلة كهو. فهم؟ الرابح في ال partie هذا هو اللي يجيب اكثر score من الاخر، d'accord؟ نبداو. اول سؤال الولاد، من هو مخترع اسمه المصباح الكهربائي؟ تحبوا اسمع نجم نعطيكم به اسكا باش يجاوب. اسكا شكون؟ yes، واحد بلاش. رافان البس، رافان انت هكا بصدق خويا في الامور هذه ما تب... هيك وينك صاحبي؟ الراجل سيء في جاوب وكمل وانت مازلت عامل هكا. مش نقول لك علي بابا. باين تعدي تك تك للسؤال الثاني. ما هو اكبر كوكب في المجموعة الشمسية؟ رافان. كوكب زحل. لا غلط. توا رافان تسكت، عندك 10 ثواني. اسكا تنجم تخمم مع روحك كذا. ها جاوب جاوب جاوب. بلوتو. لا ماهوش بلوتو. مش الازرق، الكوكب الازرق؟ لا، اكبر كوكب في المجموعة الشمسية، اكبر كوكب في المجموعة الشمسية. سب ولا لا؟ قلت لكم اكبر كوكب في المجموعة الشمسية، من غير غش يا رافان. والله لا والله ها به اكبر كوكب في المجموعة الشمسية حسب رايك انا هو. انا قلت لك، سالتك قلت لك يعني est-ce que الشمس داخله معاهم ولا لا؟ لا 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 لا, لا مش داخله. الكوكب الشمس ماهيش كوكب، الشمس نجم. ايش بيك تغزر لي يا ربا؟ قمر. تحاوروا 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 يا ودي، القمرة ماهيش كوكب. باهي، شو اسمهم الكواكب تاع المجموعة الشمسية؟ قداش من كوكب هما ساعة؟ Normalement سبعة. المشتري. Jupiter المشتري، صحيح صاحبي، اثنين بلاش. وين ماشي انت؟ صحيح هزك ومشي تعدى والراجل مازال مشتري. مازال ثلاثة. عرفتك اللي بينه وبين روحه قاعد يخمم، مازال قاعد يخمم. صح بابا صح، اثنين بلاش، اثنين بلاش يا رافان، يا رافان، اثنين بلاش يا رافان، صحيح. باهي، سؤال فيسع فيسع، سؤال فيسع فيسع، ما هي عاصمة كندا؟ كيبيك. لا. سامحني، اوتاوا. اوتاوا، ثلاثة بلاش يا رافان. ندب وجهي يا رافان، ندب وجهي يا رافان، يا رافان، وك الشعر تاعها مناش يا رافان؟ بديت نشك راني. علم هذاك. باهي، سؤال ديني، سؤال ديني، والسؤال هذا فيه احتمالات، معناها كان تحبوا نعطيكم احتمالات، نعطيكم احتمالات. سؤال ديني، كم عدد سور القرآن الكريم؟ هات. 114 سورة. Yes، صحيت، صح يا بابا، صح. اي مثلا هكا يا صاحبي نحب. ذا السؤال الرابع. به، نعطيكم السؤال الخامس، جغرافيا تو، جغرافيا ولا تحبوا في الدين؟ والله كيما كيما تحب تحب. انت. به، سؤال في الدين، سؤال ماهوش صعيب زاد، سؤال سهل، يتسمى سهل. ما هي أول خطيئة في الدين؟ معناها في أول خطيئة تخطى بها مخلوق في الدنيا. به. القتل. لا. به، عجبني مخك، عجبني تفكيرك، أما لا. سامحني، عاود ننسى. انت يلبس انت اي هيت. لا، normal. لا لا لا، انت نزلت. نزلت، نعم، اسمع. اذا كان نزلت هات، اذا كان نزلت انت هات. اول خطيئة في نزلت. الدنيا. اول خطيئة في الدنيا. سيدنا ادم كي كلا كعبة التفاح وربي قال له ما تاكلهاش. لا، ماهيش العصيان، لا. نجم نتكلم انا. اي bien sûr، مفتوح تو للكل. اول خطيئة يمكن، اول خطيئة اللي هو بتاع ابليس. سامحني؟ بتاع ابليس. اللي هي؟ اللي هي وقت اللي قال له اسجد لادم ما حبش يسجد. شو اسمها الخطيئة؟ شو اسمها؟ شنو؟ شو اسمها؟ شو اسمها؟ هي خطيئة، شنو اسمها؟ كفر. ليه، مش كفر هي. باش نعتبرها اجابه صحيحه، نعتبرها اجابه صحيحه، صح، برافو، صح، نعتبرها اجابه صحيحه، اما خاف افسر لك شنو هي اصلا. هي اسمها الكبر او التكبر. يقول في القران الكريم: الا ابليس ابى واستكبر، فهمني؟ Donc اول خطيئة في الدنيا هي الكبر، فهمني؟ اعطيتنا شوي احتمالات، على الاقل اربعة ولا ثلاثة. ليه صاحبي؟ ها الاسئلة الدينية ما فيهمش احتمالات، احنا تو في رمضان صاحبي، انت supposé تعرفهم الحكاية هذوما. كنا طريق التراويح. صحيح. Donc نحن تو قداش في بالكم تو قداش score ولا إيه؟ 4-1. آه! شنو؟ لا، سهلة هذه، خس على الاخر. اش قولك بربي؟ باهي، نمشيو للفقرة الثانية. ما يسالش، مازال عندك، راهو غزر لي. باهي، باش نفسركم فما حاجة ما فسرت لكمش من الاول، انه شفت نقاطك في الجولة الاولى ونقاطك في الجولة الثانية حاجة، والجوله الثالثة اذا كان تخسر فيها، اللي يخسر فيها plutôt معناها يمشي ونقاطه الكل ويربح الاخر. معناها باش فسر، لو فرضنا انت عندنا 5 مثلا طلعات وخمسة اسئلة، جاوبت 10 واللي contre ك صفر، d'accord؟ نجيو لل partie الثالثة والا لعبه التصاور الاخرانية وما طلعتهاش ويطلعها رافان، رافان هو اللي يربح. واضح. قال لك الفاز هذي. معناها ثلاثة، معناها ما تقولش روحك ربحت تو باش تربح بعد. صحيت، ميسالش، سبق وخلت عليه تو، سبق وخلت عليه. Donc نحن توا كملنا ال partie الاولانية، ال partie الاولانية 4-1 اسكا ربح. OK. واضحين؟ توا عندنا الطليعات او الالغاز. باش نعطيكم خمسة الغاز كيف كيف، خمسة الغاز، وخمم قبل ما تجاوب، خمم قبل ما تجاوب. سؤال: من هو الخال الوحيد لأولاد عمتك؟ خمم قبل ما تجاوب، خمم. من هو الخال لأولاد عمتك شكون خالهم؟ به به. خالهم الوحيد هو باب. صح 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 بابا، والله صحيح صحيح صحيح. وانت رفان كيفاش، في شكون كنت تخمم؟ في جيرانكم؟ ما هو سبقني. مش مشكلة، توا واحد بلاش. ال partie الأولانية 4-1، توا نبداو في الجديد واحد بلاش، واحد بلاش. به. ما هو الشيء الذي يمكنه اختراق الزجاج دون أن يكسره؟ سهلة. أي الحرارة. الحرارة، السخانة معناها. لا، الزجاج رانا نحكيو على القزاز، القزاز كي تحط فيه السخانة ما يذوب. الضوء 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 يا رفان. اثنين بلاش. اللي بعده يا ودي، رانا نعرفك ما تحبش الخسارة انت راه. لا جيب. est-ce que شنو رايك في رفان؟ لازم يرجع يقرا. انا نقترح صاحبي، انا نقترح انك تعمل له شوية étude. رفان انت شنو رايك في اسكا صاحبي؟ برجولي تبارك الله عليه، ما شاء الله، قد روحه وذكي وفي ساعة يلقى الإجابة معناها ما شاء الله. هيا به، هيا تقول لروحك مالي نمشي. وي السؤال الثالث. هيا فيق توي، اسمع اسمع، فيق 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 رفان. هي رفان والله العظيم تنجم، اقسم بالله تنجم، والله العظيم تنجم. صحيت. اي كيكة جرين انت صاحبي، نحب اي كيكة. صحيت. What's up bro. به. السؤال الثالث: ما هو الشيء الذي امامك باستمرار ولا تراه؟ خمم باش تتعدى. به رفان قبل، رفان قبل، تراه رفان. زلت راني انا متعدى. به على غالب شو تعمل لك توا؟ ها؟ الهواء. الهواء. لا مش صحيح. كيفاش الهواء؟ لا استنى استنى استنى، نحب نعرف التفسير سيا كيفاش خمم. هو موجود قدامك وما تنجمش تشوفه. اي هو موجود قدامك، اما هذايا موجود كان قدامك، مش موجود وراك وقدامك وفوقك ويمينك ويسارك وداير بيك. الهواء داير بيك من الشارات الكل. تراه اعطينا تعطيه فرصة. لا سا بدا يتصدق عليه، بدا يتصدق عليه. لا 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 كي صاحبي رفان، تراه برا خذ فرصة، خذ فرصة رفان. تراه هي تعطيني اجابه اخرى. تراه متأكد انه 1000% باز، 1000% اللي اسك اعطاك ال réponse وجاوبك بيه. عارف ما عطانيش. يزي مارك، يزي مارك، يزي مارك، يزي مارك. باش نبدل السؤال، باش نبدلها طلعها، باش نبدلها سيب. لا لا لا، انزع في السنسر، انزع في السنسر، انزع في السنسر. اي باش نبدل السؤال، خاطر انا غالب نعرف عليكم. انا بالكش عطاك خويا اسكا السؤال، انا ما نشك اما ما نجزمش. السؤال يقول، هاي بقى sérieux توا، بكل جدية بكل جدية، ما هو الشيء الذي يجب عليك كسره لكي تستخدمه؟ تستخدمه ولا تأكله؟ لكي شنية؟ لكي تستخدمه. اي قلت لك ما هو الشيء الذي يجب عليك كسره لكي تستخدمه. الغرض نتاع الاستخدام شنو؟ ينجم يكون اكل خويا، ينجم. رفان خدمك الموتور ديزل اللي عندك يرحم والديك امشي. يا ودي موتور زيلة واحدة اللي عندي. باهي، هو زيلة واحدة من نحبه يخدم. اه فما برشا حاجات لازم تكسرهم باش تستخدمها. انا عندي réponse، تجيني réponse logique نجم نقول لك OK سيرة. فوزي فما حاجات لازم تكسرهم تستخدمهم كيما اللوز في الماكلة. كيما كيما اللوز. هكا جو. اي logique logique. هل هذه ال réponse نتاع قول لي ثبت ال réponse هذه نثبتها، c'est bon نتعداو. ثبتت ال réponse؟ خاطر اذا كان ثبت راه مشيت عليك، راه تمشي رافان، معناها اذا كان غلط رافان خدم مخك. ما هزش يديه هو باش يجاوب راه. باهي مش مشكلة مش مشكلة مش مشكله، اللي باش يجاوب يهز يديه، هاي اللي باش يجاوب يهز يده، هاي. هات هات امشي امشي، خليها تولي ثلاثة بلاش، امشي. لوكي اللوز، لوكي اللوز. اللوز باهي. وانت رافان وانت شنو هي ال réponse بتاعك؟ هو قال اللوز وانت؟ اللوز حتى انا. لا ما تنجمش تمشي مع فرد اجابه كيك هو. انت خذ اجابه وحدك يهديك ربي، لازم تاخذ ال réponse بتاعه هو. برا الفستق يا اخوي. فستق. اسمع، هي لا هي فستق ولا هي لوز، اما les deux réponses logiques. هي ال réponse اللي عندي انا هي كعبه العظم، العظمة تكسرها باش تنجم تستخدم اللي في وسطها، معناها تنجم تاكله، فهمني؟ اما اللوز زاد logique، الفستق logique، برشا حاجات من نفس القبيل logique. Donc les deux réponses نتاعك انت رافال ومتاع اسكا الزوز logiques، donc الزوز باش ناخذهم من les réponses الزوز، donc يوليو 3-1 3-1. Apparemment نشوفهم 4-1 كالعادة معناها. لا عاد مش 3، 2-1 عاد. كيفاش 2؟ ال question الاول نتاع اللي قالوا بكري هذاك. لا لا، واحدة اللي هو الخال الوحيد ولاد عمتك، الثاني الشيء الوحيد اللي يتعدى من القزاز ومن غير ما يكسره، فهمني؟ والثالث هذا، donc هو 3 وانت 1، حسبت ال réponse هذه اللي كنتي وياه، فهمت؟ 3-1. نمشيو للي من بعد. واي السؤال الرابع، تأكل ولا تشبع فما هي؟ حاجة تاكل. هات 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 هات. النار النار النار. صاحبي إجابة صحيحة. ربان يا اخي جاي مشاركة، شنو هي المشاركة بالضبط؟ جاي قاعد معانا. نمشيو فيسع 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 فيسع. السؤال الرابع الولاد، السؤال الرابع يقول لك شيء حاجة نتاع ثقافة صحيحه. ديما نتاع ثقافة، انت حتى تخرج من هذوما انت ساعة باش نجيب لك حاجة نتاع ثقافة صحيحه. باهي مازالوا زوز طليعات هكا. الطليعة الرابعة يقول لك شيء كلما زاد نقص فما هو؟ خمم فيها خمم. والله العظيم يا ربان يا ربان، ما هو لون اعطيني تراه شنو فما ضوء في الكياس ربان، هكا تحب السؤالات ربان؟ ها؟ انا 80% صحيح. 80% صحيح. ترى هي تعطيني تقول لك صحيحه ولا العمر. العمر صاحبي صحيح، هذاك هو العمر. فما حاجة هي تزيد كل ما تزيد تنقص كان العمر. اسمع ملقح الكورونا انت ملقحت ولا؟ علاش تسال فيه ملقح بالكورونا ولا؟ ملقح 10 مرات هذيك علاش تصدق اكثر. OK باهي، اخر سؤال توا 4-1. حفظا لماء الوجه يا رفان، نحبك تجاوب على سؤال واحد. اسكا بجاه ربي، بجاه ربي اسكا، خلي له حتى 10 15 ثانية خليه يخمم فيهم. خيك راهو كبر في العمر ومازال وسير les réflexes ضاعوا، فهمني؟ ولا يحب الوقت مسكين، راهو يحب الوقت راهو باش يخمم راهو. هاي يا سيدي السؤال الاخراني في فقره الالغاز. شيء يكتب ولا يقرا، فما هو؟ حاجة تكتب وما تقراش. رفان شنو هي؟ حاجة. القلم. تراه. القلم. صحيت صحيت صحيت، اخيرا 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 جيب حاجة يا ابو قلب. به توا 4-2، 4-2. والفقرة الاولانية نتاع الاسئلة الثقافة العامة 4-1، donc المجموع 8-3. توا normalement الرابح حتى لتوا هو اسكا. رافان انت في كل شيء، انت خاسر. باهي رافان انت توا خاسر. توا مازال ثم خويا الفقرة الاخرانية اللي هي طلع الكلمة من التصويره. باش نبعث لكم كل واحد فيكم تصويره، فهمني، في ال privé، والا تحب نبعث لكم لهنا نحط لكم في الشات نتاع ال room. حطها هنا في الشات نتاع ال room تشوفوها مع بعض. باهي نحط لكم التصويره في الشات نتاع ال room، فهمني؟ اي عندكم في ديكم وقت، خمم حلل شنية تنجم تكون الكلمة، فهمني؟ من الاول مانيش نعطيكم حتى indice حتى hint، من بعد اذا كان شفتكم واحلين نعطي hint، ولو اني عارف انه راهو حتى واحد الوحيد اللي طلع، والله العظيم عارف شكون طلعها، والله والله العظيم عارف شكون طلعها يا رفان، راني انا عارف شكون باش يطلعها راه، اما انا نحبك اللي ماهوش باش يطلعها هكا يصدمني كي ويقول لي وقف وقف راسي الخيط، عرفتها. باهي ها باش نبعث لكم تصوير. هاي OK حتى لك 1 2 3 c'est bon، بدا ال timer الولاد. خمم بركدا. نوقف ال timer. تراه جاوب جاوب. تراه تركيا. صح صح. كيفاش عرفتها تركي؟ هو يضطر مكتوبة بالطاء مش بالتاء. به هي شو هي نطق، هي نطق، اما انت حاول تعرف شو هي الكلمة. مكتوبة طر وبجنبها موديل نتاع كهرباء كيا، كي تربطهم شنو تعطيك؟ GG GG والله GG والله GG والله استمتعت معاكم على الاخر اقسم بالله. اخيرا رافان ربحت حاجة يا ابو قلب، خاسر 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 في الاخر هز الطرحة بحاجة بهيبة اصلا. املي والله GG والله العظيم GG اقسم بالله. مبروك خويا رافان، جوك باهي فاهمني. اسكا والله العظيم hard luck صاحبي اقسم بالله GG صاحبي والله العظيم، جاوبت وعملت اللي عليك الكل، اما هلا غالب جيت في الاخرانية خويا وهزها هو لي وليك ربي يا صاحبي، عندي ما نعمل. donc الكلمة الاخرانية شنو تحبوا تقولوا للعباد؟ الكلمة الاخرانية شنو تحبوا تقولوا للعباد اللي تتفرج؟ يرحم والديكم اخويا. بالواحد بالواحد. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالحلقة وان شاء الله عجبتكم. اخوياكم شفتوا معناها راني مسني لك الدرجة، معناها ريمونتادا تجيب راه ربحت معنا كعبه كريستينا كعبه ديلي سو باش تتسحرها. اسكا شنو تحب تقول صاحبي؟ يعطيني الكلمة الاخرانية من غير ما تنزل على الاخر، خوك هذاك راه. والله ترانين عليها عملنا باش نشكي بيكم بالكيف. الغالب يا غاية هذاك قانون اللعبة، معناها شفت حتى كان جا العكس، معناها كان جا العكس هو خويا جاوب عليهم الكل وانت جيت في الاخرانية وربحت باش تربح انت، فهمت شنو هي؟ معناها الحكاية كيك ديالها راه الفازة هذه. مبروك رافال، وانا خليتك تربح. والله العظيم، والله تصدق حاجة اختارنا من كلام فضلك، ورب الكعبة نستنى في اسمه في اسكا هو اللي باش يقول، باش يجاوبني، باش يقول لي تركيا. لا ما هذيك ما فهمت، ما جاتش مخي، فهمت الحقيقة. والله بالله اللي تعرف قلنا في الكومنتات est-ce que تجي لبالكم والا لا. مريقل والله العظيم الاولاد، بالله اللي يلقاها شو من غير غشه، من غير ما تستناو الاولاد يكتبوا ولا يقولوا، اللي يلقاها يكتب تركيا في ال commentaire. سامحني نادر، قصيت على كلامك بالعسل. ريت انت اسكا الكلمة ذيك نتاع تركيا كذا ما يسمش تجي كان على بال اذكياء كيف. اسمع من على الفازة بجاه ربي الاولاد، اذا كان من بعد حطوا rate نوتيو على 10 الذكاء نتاع رافان والذكاء نتاع اسكا، انصفوا بجاه ربي، انصاف، نحب انصاف، نحب انصاف. شكون بالرسمي اذكى من الاخر، وشكون اللي ضربت معاه ضربة حظ بجاه ربي يا الاولاد. GG الاولاد، GG ولا GG. Merci beaucoup، محلاه الحلقة والله العظيم، يعطيكم الصحة، ان شاء الله رمضانكم مبروك، شاهيه طيبة الاولاد، والسلام عليكم.